بسم الله الرحمن الرحيم. عن أم المؤمنين عائشة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دخلت الجنة فسمعت قراءة فقلت: من هذا؟ قالوا: حذيفة بن النعمان. كذلكم البر كذلكم البر كذلكم البر. قالوا إن كلمة كذلكم البر دي من كلام الملائكة، وقالوا أن كلام النبي صلى الله عليه وسلم. الشاهد ان النبي صلى الله عليه وسلم دخل الجنة فسمع صوت واحد بيقرأ. مين ده؟ قالوا: ده حذيفة بن النعمان. وكان سيدنا حذيفة بن النعمان من أبر الناس بأمه. فشوف عمله اللي هو البر عمل في ايه. النبي صلى الله عليه وسلم سمع قراءته في الجنة. ايه ده؟ عمل ايه؟ كم بر؟ البر. هنا فضل البر. طب كذلكم البر كذلكم البر كذلكم البر 3 مرات. قالوا ان الملائكة اللي قالتها مش النبي صلى الله عليه وسلم. 3 مرات بيقولوا كذلكم البر. هو ده البر، هو ده البر، يعني دخلوا الجنة أو أبلغوا هذه المنزلة. فالبر بالأم والأب تدرك به هذه المنزلة، إنك تدخل الجنة وتكون من أهل الجنة. ده باختصار شديد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.